واش فراسكم البعراويه باغية تغرق المصور حتى يخرج ينسى اليوتيوب؟ واش فراسكم البعراويه باغية تغرق المصور حتى يخرج ناسي كاع النويطات ديال اليوتيوب من راسو، ما يبقاش كيعرف يمشي اليوتيوب. البعراويه دايرة بزنيزه هي وبنتها مرات المصور، ما عايقينش الناس كاع. دايرة بزنيزه هي ومرات المصور تبزنيزه. الا بغيتيني نهنيك منه، ها شنو خصك ديري، ها شنو خصك ديري، شنو خصك ديري. دابا المصور شكون اللي هنا البعراويه من المصور؟ هي بنتها. قالت لك اسيدي البعراويه غير جات من المحكمه، قالت لك واخا يديو 20 عام ما غاديش نعتذر، ما غنطلبش السماحة حتى من شي واحد، واخا يديو 20 عام، واخا انا رانا عارفاهم ما غيوصلوش عامين. هي عارفاهم ما غيوصلوش عامين، هي كتحكم على الناس بيديها، هذه ما خلاتش القانون يحكم. قالت لك انا عارفاهم ما غيوصلوش حتى عامين، عارفه. قالت لك وانا عارفه هذه الجلسة غتكون فيها مداولة، غيكون فيها تاجيل، والجلسه الجاية حتى هي ما نعرف، لحقاش قالت لكم الجلسة الاولى فيها التاجيل وتاجلات، وهذه الجلسة قالت لكم حتى هي انا عارفه فيها التاجيل، وهي عارفه ما غيعطيوهمش عامين. يلا البعراويه ولا الحكام في يديها ديال القضاء، ولات كتعرف كل شيء. هذه هي الكلمة اللي دات بوكريشه للحبس، هذه هي الهضرة اللي دات بوكريشه بعامين ديال الحبس. البعراويه هي جالسة كتحكم على الناس، قالت لك انا عارفه ما غيوصلوش عامين، انا عارفه الجلسة غادي يكون فيها تاجيل، انا قلت لكم التاجيل في الاولى وصدق، ودابا انا كنقول لكم كاين تاجيل والحكم ما غاديش يتم في هذه القضية، في هذه الجلسة هذه اللي دازت. دابا خاص البعراويه تقول لنا الجلسة الجاية اش غادي يكون فيها، لان البعراويه هي اللي كتحكم. البعراويه دابا هي اللي كتطلع هي في بلاصة القضاء كتقول لكم شنو غادي يكون. ايوا هذا هو ال plan، هذه هي الهضرة، هذا هو ال plan، هذه هي الهضرة. البعراويه قالت لك واخا يديو 20 عام ما غاديش نعتذر. انا غنقول لك البعراويه ما كاينش شي حبس قد داك الحبس اللي رانتي فيه، ما كاينش شي حبس كيدوزو بنادم قد داكشي اللي كدوزي انت، معاديه مع خوتك، معاديه مع احبابك، تعاديتي مع نسابك، تعاديتي مع بناتك، تعاديتي مع ولادك، تعاديتي مع العالم كله. غير اللي جا لعندك كيعاود يخرج يضرب فيك، غير اللي جا لعندك كيعاود يخرج يشرشمك، كيعاود يخرج يبهدلك، غير اللي جا لعندك كيعاود يخرج يمرمدك. وانت عارفه هادشي وكتستقبلي الناس غير اللي فيهم العض، اللي فيهم الماكلة، اللي هما غادي يعطيوك عنقهم للذبيحه. هما راه بزاف اللي كيبغيو يجيو عندك، ولكن انت هي كتعزلي هذاك الانسان اللي غادي يضحي، وانت عارفه هم غيعاودوا يرجعوا يضربوا فيك، عارفه ديك القضية. ولكن الحبس اللي كنقول لك البعراويه هو هذا الكحط اللي انت عايشه فيه، الجوع اللي عايشه فيه، هذا راه اكثر من الحبس. شتي هذا الجوع اللي عايشه فيه انت راه اكثر من الحبس، فايت الحبس اللي كون كنتي انت غير كتعيشي بواكله غير في كرشك وغير مبرعه، غنقولوا ودي راكي انت راكي عايشه في الدنيا، راكي عايشه في الحياة السيفيل حرية. انت اللي معايبه مع امك ومعايبه مع خوتك وطالعه هابطة للمحاكم والشوهه والتبهديل وما نعرف، وجالسه كتسعاي وجالسه كطلبي. هي البعراويه راه ما باغيش المصور يخرج باش تبقى جالسة كتسعى بيه، وما باغيش بنتها تخرج باش تبقى جالسة كتسعى بيها، راه ما بغيت حتى واحد يخرج. راه لاحظوا معايا، هي اول واحد كيصيفط ال super chat، اول واحد كيصيفط ال super chat. شوفوا الطريقة ديال البكي كيفاش كتبكي، شوفوا الطريقة باش كتبكي البعراويه، طريقه باش كتبكي المجرمة السعايه النصابه المتسوله، طريقه باش كتبدا كتبكي. غير كيصيفط لها الاول super chat اولا الاولى super chat، يا وتبدا التبوحط، وشي التبوحط كامل غيفرشوه هذوك الناس اللي جاو عندها، الناس اللي جاو عندهم اللي غيفرشوا لها التبوحيط هذا. هذه اللي تقول لك الناس يديو 20 عام ديال الحبس وما غاديش نعتذر لختي. 20 عام ديال الحبس وما غادياش نطلب السماحة من شي حد ولا نعتذر له، وبنادم كاع ما يتسنى الاعتذار. 3 شهور ديال الحبس ضاربين، وقالت لك انا بنادم كاع ما يتسنى الاعتذار مني. علاش؟ خصكم تعرفوا علاش. ما خلاتش شي حد اللي غيطلب على هذوك الناس اللي في الحبس، ما خلات حتى شي واحد اللي غادي يطلب عليهم، غير اللي دخلاتو لعندها كتسيطر عليه وكتعاديه مع احبابه، هو ما بقى لهم حد. وكنا كنقولوها لهم، كنقولوا لهم راكم غتوقفوا على دوك الناس، راكم غتوقفوا على والديكم. ها هي البعراويه حتى من الحياني سيطرات، ولكن هاد الايامات هذه الحياني راها بغات تصالح معاه، بغات تصالح مع الحياني، وقيلا جمعت الفلوس باش تبقى كتدور معاه، يمكن تشريه. قالت الحياني كيترمى على العيالات، هذا كلامها، هذا كلامها هي. قالت الحياني كيترمى على العيالات، قالت الحياني حتى من مرات ولدو مشى ليها كيترمى عليها، هذا كلامها. ودابا كتقول لك دارنا مفتوحة، دارنا دارو. يلا هي سكتت المشموت، طفاتو، وغتجيب الراجل الفلاح، الفلاح غتجيبو. يا انتيا كتقولي بفمك السيد كيترمى على العيالات، وكتقولي دارك مفتوحة ليه. انت كتقولي بفمك كيترمى على العيالات، واي وحده شافها ولا تلاقى معاها كيترمى عليها، وانتيا غتجيبي الحياني عندك للدار، وكتقولي دارك دارو، ولا كان خايف منا، ولا غنديروا له شي حاجة ولا كذا، ولا حنا كنقولوا له الله يسامح الدنيا واخره ومرحبا بك. يلا با الحياني، ها انت بلا ما تبقى كتمشي ترامى على العيالات اللي كيسرحوا واللي كيحميو واللي كيديروا بزاف، واللي شفتيها تابعه وجاب لك الله اللي هي اللي بغاتك، هي جاب لك الله انت وحده كعليطه، جاب لك الله كعليطه. ها يا ودي اش غنقول لكم، لا حول ولا قوة. يا كتعايب دابا تنسابها كتعايبهم مع دابا حتى نسابها كتعايبهم مع والديهم باش ما يبقاش شي واحد اللي غادي يرغب عليهم. ودابا كلشي معايب مع احبابه، دابا هادو كلهم عاديين معاهم، كلهم عندهم العداوة مع بعضياتهم كلهم. واي واحد بغى يمشي خاصو ما يكونش غادي يقول له واش نرغب عليك، واش كذا، واش ندير لك، ولا حتى من المصور كتقطر له بالليغا، المصور راه ما كتديلوش خوتو، المصور راه كتدات له الفرشة ولا اش كيسميوه داك بوصمة، ولكن بوصمة راهو في جنبه والله ما يقدر يتنفس حيت متبوع. واي واحد كيمشي كيجلس حدا البعراويه، او لا كتحط له شي حد حارس اللي ما غاديش يقدر يناقش مع المصور. بنتها كذلك ومثال، دائما مدخله معاها الحراسة، مدخله الحراسة لبنتها، ما يمكنش شي واحد يدخل ويمشي يناقش معاها الصلح. حتى من منعم مشات عند امه هضر لها في ودنها، في ودنها هضر ليها، قال لها قول له با يرغب عليا، في ودنها، خوف من الزوجة ديالو هي كاينه تما، خوف ما غاديش تصيفط له غير عائلته هو، ما غاديش يمشي معاهم شي حد، لا الزوجة ديالو كاينه حارسه. رغم ذلك وهضر لها في ودنها قال لها قول له با يرغب عليا، ولكن ما عندهمش كيديروا له. ها الناس كيطلبوا النجده، ها الناس باغيين يخرجوا من الحبس، ولكن البعراويه ما غاديش تخرجهم من الحبس لانها غرضها فيهم، واكله معاهم طريف ديال الخبز، معشه فيهم. ها هما تما المتتبعين، الله يدينا في الضوء، الله يدينا في الضوء.